السلام عليكم يا جماعة. اليوم بإذن الله راح يكون عندنا مقطع جديد. في هذا المقطع بإذن الله راح نرجع أيضا للعبة أسفلت نيترو، وراح نلعب الليفلات اللي ما لعبناها في السابق، لأنه في سباقات وأشياء جدا جدا حلوة لازم الواحد يجربها. okay، فإحنا okay وش راح نجرب؟ خلينا في البداية نجرب هذا حق، أو دقيقة، في واحد حق الشرطة ما لعبناه اللي هو هذا. هاي السيارة الجديدة اللي اشتريتها. okay، طالبين مني جولات مثالية واطاحات. لا لا، المفروض ما العب فيه لانه المرتبة ما تسمح لي عشان العب في هذا ال level، احتاج مرتبة اكبر. بس انا ما راح اشوف المرتبة، راح اشوف قدراتي في اللعب. قلت لكم في الحلقة اللي طافت لا تحاتون لموضوع المرتبة، شوفوا بس قدراتكم في اللعب. okay، هاي من السيارات الجديدة ومكان جديد طبعا، ما ادري هل لعبنا في هذا المكان في السابق ولا لا. اتوقع لعبناه في السابق، اتوقع لعبناه، ما ادري. ولازم ننتبه لانه الخصوم يكون الغام. okay، لازم نجلدهم. شوفوا هني فوق عندنا السيارات مقتنصة. okay، السيارات اللي مقتنصة يا شباب. okay، اول جلدنا 1 على 4، يعني واحد خلاص جلدنا ودع. okay، الثاني ودع. okay، الثالث ودع. شوفوا لا تحطوا الموضوع المرتبة، كل شيء يصير ممتاز. صراحة كأن ما في الغام هالمرة. okay، جلدنا هذا. okay، جلدناه، باقي شوي، باقي شوي، باقي. okay، خلصنا هذا. صراحة ال level او السباق اللي خلصناه بسرعة. شوفوا لا ما سوينا الجولات المثالية. يلا مو مشكلة، ايش اسوي؟ اوه، 13,000 بس. لو تزيدون شوي المبلغ، احس انه مو زين، احس مو زين. okay، فوش في ما لعبنا؟ صراحة انا ما ادري هذا هل السباق حلو ولا لا، خبروني. سباق الانزلاق ما ادري، في سباقات كثير الانزلاق، في هذا، في شو اسمه، في لا مو هني، وين كان؟ هني. شوف في ليفلات كثيرة هذا. فا okay، احنا وش راح نلعب الحين؟ خلنا نلعب هذا حق البي ام ام 6. okay، راح نلعب الحين جولة مثالية، اجمالي زمن التحليل، المرتبة بس قريب من المرتبة. okay، قلت لكم لا تحاتون المرتبة. okay، طبعا اللي يبي يعدل سيارته راح اوريكم كيف تعدلون سيارتكم. طبعا قلت لكم كيف نعدل السيارة، بس في ناس ما يعرفون الطريقة وين تروح عشان تعدل السيارة. وصراحة شوية صبر، شوية صبر على تعديل السيارات. okay، فأنا نصيحتي لكم كلاعب لعبت في اللعبة من قبل واستكشفت اللعبة، فنصيحتي كلاعب زي ما قلت لكم، نصيحتي انه اشترون السيارات اول بعدها عدلوا السيارات. okay، عشان تكونوا سويتوا شغل يلا تبعد. Okay، فزي ما تلاحظون في سيارات جديدة، لانه انا جبت سيارة جديدة قاعد العب فيها، ف عادي راح يجون سيارات جديدة يلعبون معانا. Okay، فيلا level جدا سهل. Okay، وش قال؟ جولات مثالية 2، فالمفروض اني اسويها، المفروض تكون سهلة، المفروض ما استبعد اني ما اقدر اسويها، فالمفروض اني اسويها، ما استبعد، سهلة. اعتقد اني سويتها، yep سويناها، سهلة جدا جدا، تعتبر سهلة. Okay، هذا يعتبر طبعا زمن تحليق، فسويناه، yep خلاص كل شيء. ولا تنسون بعد ان راح نقدر، راح يعطونا صندوق، راح نفوز في صندوق، okay، لانه سوينا كل المهام وراح ناخذ المركز الاول ان شاء الله، okay. فمفروض انه يعطونا صندوق، يعني كل level، في بعض الليفلات قليل يعني اللي يعطونك فيهم صناديق، يعني كمكافأة، يعني يقولون مثلا يعني اذا اخذت صندوق يعني كأنك مثلا لعبت level صعب، بس هذا مو صعب يعني للأمانة. بس ما ادري هل الليفلات يحطونها للمبتدئين، هاي الليفلات للمبتدئين، او يعني كذا، يعني اللي يبي يلعب محترف مبتدئ. يعني مثلا ابتدأت انت في اللعبة، صراحة اذا ابتدأت في اللعبة ما تقدر تشتري هاي السيارة، okay. هاي السيارة اشتريتها بثمن يعني ما اخفى عليكم، بس صعب تجمعه للناس المبتدئين، بس المحترفين حيجمعونه في ثواني، okay. مثل ما جمعت انا هذا المبلغ، في ناس حيجمعونه، okay. نقدر نقول احنا خلصنا ال level، okay. لقد فزت، فزنا على طول. يلا okay، 6000، يعني لو تزيدون في المبلغ شوي. بس انا okay، اعطوني صندوق، بس الصندوق الاحمر هو من الصناديق اللي تعطيك يعني بطاقات قليلة. شوفوا، بطاقات قليلة. يعطوني الصندوق الاصفر او حتى الصندوق شو اسمه الازرق. الصندوق الازرق حلو، اتوقع انكم ما شفتوه، بس يلا مو مشكلة. فالحين ايش رايكم؟ هدول ما راح العبهم معاكم، okay، لان احس يعني ما خلنا نلعب. ايش رايكم؟ خلنا نلعب هذا حق الشرطة، المهام اطاحات دحرجات. دحرجات، توني استوعب، دحرجات، خمس دحرجات جدا كثير، جدا كثير، خمس دحرجات، okay. والله في اربع دحرجات وما اقدر اسويها، واسوي لكم خمس، والله يعني حرام، بس يلا مو مشكلة، يلا okay. سيارات جديدة تلعب معانا، وشوفوا الفئة S اشتري، الفئة C وال S اشتريت منها بس هاي السيارة، وكانت غالية، شفتوا السعر حقها. لا، السيارة لا تخيب ظني الحين، فأنا متأكد ان السيارة ما راح تخيب ظني وراح نفوز فيها ان شاء الله، okay، لانه غالية. في سيارة ثانية غالية اللي مع هذول راح تجي، وراح هاي الحمراء، هاي حلوة، هاي نفس يعني تقريبا نفس قوة السيارة هاي اللي عندي. فإذا اشترينا الحمراء هاي حرفيا يعني راح نكون شبه ختمنا اللعبة بشكل كامل، لأنه السيارة غالية بشكل كبير. والغام، شوفوا وين السيارة، لا تسووا لي نفس المقلب، والله كان كأنه كان مقلب لي غريب، قاعدين يرجعون لورا ما ادري ليش. دقيقة، تعال، جلدنا هذا وجلد هذا، okay، باقي واحد اللي هو هذا، السيارة اللي تشبهني، okay. فعلى طول يا حبيبي تعال عندي، تعال عندي، تعال. لا، شنو صار؟ لا، كتب ألف، كتب ألف، كتب ألف. خلصنا يا شباب، جدا سهل، جدا سهل. و okay، طيب سويناها لانه يعني كنا احنا 21,000، هذا المبلغ اللي نتكلم عنه هذا، okay. مكافأة نجوم، شوفوا مكافأة نجوم لحالها 11,000، والأول طبعا المركز الأول ب5000. والله حلو، والله مبلغ أسطوري. فيا شباب، أقدر أن طبعا مو مشكلة ألعب معاكم في الحلقة الجاية هذول، okay. بس هذول صراحة أحس السباق. مو سباق يعني حلو، انزلاق يعني، بس انزلاق تلعب لحالك، تسوي يعني اكبر قدر من الانزلاق. هذا عندك هذا، وعندك وين عندك هذا طبعا حق النيسان، مكتوب فيهم على السيارات اللي لازم تستعملهم. لا تنسون في سباقات لسه ما فتحناها، في سباقات لسه ما فتحناها، في سباقات لسه ما فتحناها، لازم نحاول نحن نفتحها طبعا. خلاص okay. وعندك هذا، عندك هذا، والله كثير يعني مابات انزلاق، يعني كثير كثير، مو زي اللي كنت انا معتقده، اعتقد انه okay. وفي هذا والله كثير، والله كثير يعني. ايش رايكم نجرب المصاب، map اسمه مصاب الموقوت، راح نجربه ان شاء الله. يا جماعة المقطع بشكل كامل، لا تنسون ال like والاشتراك معنا في القناة، واشوفكم على خير في المقاطع الجاية.